يا شباب تفرجوا تفرجوا، هذا جزء من الكراج تبع القصر. جزء. هاي اللاند كروزر شوفها، معنا مفتاحها. وينه؟ معك مكتوب عليه لاند كروزر اسود. شوفها. شوف اللامبرجيني حبيبي. تفرج تفرج، نحن كنا عايشين نحن. تفرج حبيبي، نحن مالنا بدبي. نحن مالنا بدبي. شوها يعني على مد عيننا والنظر. شو بده يصور ليصور الواحد.